هاد المغاربة اخويا سرهم المشويطه. السلام عليكم الأصدقاء الكرام، مرحبا بكم من جديد ودائما الجديد. اشنو دابا؟ واش نغني ولا نبكي ولا نضحكوا ولا نتبعوا دوك اللي كيقولوا وفين غادي بيا خويا، فين غادي بيا؟ نسيت شكون هما هادو اللي كنت كنسمعهم في الطوبيسات، في الطاكسيات، في السواق. على ايام فين غاديين؟ اللحم اليوم راه وصل ل 150 درهم في المغرب، تبارك الله. نقول اللهم بارك وزيد ونقول اللهم ان هذا منكر. 150 درهم، يعني الانسان البسيط او مول السميك خصو يخدم يومين باش يشري كويلو ديال اللحم. كيلو اللحم خدمة يومين مع الاسف الشديد. الرابح الاكبر في هذه العملية هذه هما الجزاره ولا الجزاره، والمتضرر الاكبر هما الفلاحة او صغار الفلاحين مساكن اللي كان مربي خريفات ونعيجات وكبيشات باش يبيعهم في العيد، صدق بيعهم بنص الثمن، والجزار اضعاف مضاعفه ديال الارباح. تصوروا البطوارات الصغارين مسدودين قلك، ولكن البطوارات الكبارين ديال من الله اعلم. هاك بالك مثلا في طنجه 350 كبش كيتذبح يوميا، 380 كبش حولي كيتذبح يوميا، و100 بقرة، ما بين بقرة وعجل 100. هذه غير طنجه واحد، يعني هذه تصريحه، هذه اللي باينة. 380 حولي و100 بقرة ولا عجل. وفي الاخر يعني هاد الذبائح وهاد الاستهلاك اللحم راه اكثر من العيد، اكثر من العيد عباد الله، اكثر من العيد. اللهم ان هذا منكر. قال لك باش نحافظوا على التوالد. اش من توالد؟ اش من توالد؟ شوفوا معايا بعض الذبائح خانزه ومدوده، واش كلاب واش حمير واش قروده، هما كيدفنوهم. شوفوا المغاربة شنو كنتو غادي تاكلوا. هادو راه اللي حصلوا، هادشي اللي كتدفن فيه التراكس راه غير اللي حصل. يعني اللحم حصلات غادي يتباع، اللون ديالها ازرق، ما نعرف ديالها اش من يعني خامجه، كما كيقولوا باللغة الفرنسية périmée، expired، فات عليها الوقت، ومع ذلك باغيين يبيعوها لكم ايها المغاربة. واش ماشي هذا منكر؟ زيد السيدي شوف هاد التصويره هادي، الناس طوابير طويلة عند ما سيدي على الجزار. الجزار قال لك ما بقيتيش كتشوفو، ملي كتسول عليه كتلقاه ما فطر ما تغدى ما تعشى، ولا خدام 24 ولا 24. واش عندنا الهيف؟ واش عندنا المجاعة؟ ما عرفتش شنو عندنا. الله يهدي ما خلق. يعني شوفوا قلة التوعية وقلة التربية وقلة التوجيه والحقل الديني ملي سيطرت عليه عصابة بني قريظة أحفاد أبي بن سلول، اللي ما كيخليوش الدعاة والعلماء يهضروا يوريو للناس الدين ديالهم. ها انتم كيفاش وصلنا. يعني دوك اللي ما عندهمش، اللي مقردين بحالنا، مقردين هما اللي كيتضاربوا على الكرشه. قال لك اللي واصله 700 درهم، 700 درهم عباد الله غادي يشريها بنادم. يعني كتجي تشري الحولي بال détail غتلقاه واصل ل 7000 درهم، والجزار بشحال شاريه؟ واقيلا شي 2000 درهم. شفتوا الارباح المضاعفه كيفاش كتمشي؟ كوارث عظمى. فهاد الشيء راه خص توضع ليه حد. ففين هي السلطة؟ فين هي التوعية؟ علاش العلماء والدعاة ما يهضروش ويقولوا للناس هذه راها سنة، سنة مؤكدة، وقبل من السنة والسنة المؤكدة والمستحب والنافله كيجي الفرض. والفرض شنو هو؟ هو اقام الصلاة وايتاء الزكاة وكذا وكذا. مع هذا الشيء اللي كتشوفوا اللي شادين الصف الغالبية تاركون للصلاة، الغالبية العظمى. يعني شوف هذا الشيء اللي وصلنا ليه، يعني راه يندى له الجبين، بحال الناس ضربها مجاعة. واش ما عمرهم كانوا اللحم؟ فعلا راه كاينين الناس كياكلوا اللحم من العيد للعيد في الجبال وفي الفيافي وما وراء الغابات، كاينين هاد الناس هادو. ولكن باش تقولوا للناس ما تعيدوش وما تنشروا لا وعي، ترى لا تلفازه كتهضر، لا راديو كيهضر، لا خطباء المساجد كيهضروا يشرحوا للناس كيفاش هاد العيد وكيفاش كانوا الصحابة يعيدوا وكيفاش كبار الخلفاء الراشدين ما كانوش كيذبحوا باش يقتديوا بهم الناس وما ياخذوش هاد الاضحية بحال فريضة. ويبقاو هازين من الكريدي. قول لي كيفاش غيهضروا. هو السكنفله اباحه قرض ربوي باش تشري العيد الاضحى العام اللي فات. راكم عارفين الاخبار في راسكم. يعني ملي يولي رئيس مجلس العلمي ديال تماره، ها رئيس العلمي ديال تماره، ها كيقول لك مشي دير كريدي ولان الوليدات. كيفاش؟ واش الاسلام فيه الوليدات وفيه الجيران وفيه هذه؟ راه ما يمكنش، اشياء لا يقبلها العقل. ها كنهضروا باش نبينوا لكم راه مسيطرين علينا احفاد ابي بن سلول، دوك المنافقين اللي بغاو يقتلوا النبي وبغاو يديروا انقلابات، وراه داروا في عهد عثمان وقتلوا عثمان. يعني تبدلات السمية ديالهم، ولات السبائيه وداك الشيء، وفي الاخر ولات الشيعة وداك. راه هما هادو اللي كيحكمونا في البلاد المسلمة مع الاسف الشديد. دابا راه العيد ما كاينش، حقه ما حقه، الغلب قليله. ولكن شوفوا الريوس، شوفوا الريوس عباد الله، الريوس راه désoeuvrés. الراس راه بالغ 35 اورو، يعني 350 درهم. اللهم ان هذا منكر. في الكبده 3000 ريال، 4000، 3600 الكيلو، بزاف. بشحال خدام المغربي هذا؟ ولكن المسالة ولات تقاليد، المسالة ما عندهاش علاقة بالعقيدة. دابا سير سول هذوك اللي مضاربين وشادين الصف بحال اللي باغيين يشدوا المساعدات، بحال الاونروا تما كتفرق عليهم. مشي سولهم، قول لهم عاودوا لينا هذه القصة ديال ابراهيم واسماعيل والذبح والفداء ونزل الكبش وجابوه باش ما يذبحش ولده. سولوا واش كيعرفوا هادشي؟ ما كيعرفوا حتى شي حاجة من هادشي. اشنو كيعرفوا؟ كيعرفوا بوزنان والرامي والكارطه، ها والجرده راه ديما فيها دوك الشيبانيين مساكن، عوض ما يبقاو المساجد مفتوحة يقول لهم تعالوا تسمعوا السيرات، تعالوا تسمعوا المعارك، تعالوا تسمعوا شنو وقع. كيظلوا في الجرده مسكين مساكن كيلعبوا الدومينو والكارطه وما الى ذلك. على اين نخليكم مع واحد الحارس gardien ديال الحومه ولا السيارات، وغادي يشرح لكم كيفاش راه صبت المغاربة. قال لك راه خصهم المشحاطه المشويطه. قال لك جاهلين ما بقى فاهم والو، رغم ان كيظل نهار كامل في الزنقة والليل كامل في الزنقة بحكم المهنة ديالو، ولكن قال لك ما بقى يتعارف والو. فتابعوه وسمعوا شنو غادي يقول. واللهم ان هذا منكر، والله ياخذ بهذه الامة المغربية الى الطريق المستقيم. سمعوا سمعوا. هاد المغاربة اخويا سرهم المشويطه. اللحم ماشي اللحم وصل اخويا 120 درهم. 120 درهم اخويا. الناس كتخاطف على اللحم. الناس كتخاطف على اللحم اخويا. واش نقول لك اخويا، المغاربة عندنا مهاوشين ملهوفين، فهمتيني؟ واش اليوم وصل الثمن ديال اللحم 120 درهم؟ 15 يوم هادي وانا في عين حرودو، وانا معروف كحارس السيارات، كنشوف اكتئاب، والناس هذوك اللي عندهم السيارات الفاخرة كاع ما جاو، كاع ما شفتهم. الدرويش اخويا كما كتشوف بالعين الباطئ، الدرويش هادشي راه حشومه وعيب اصاحبي. واش واحد ما لاقي حتى ما يلبس وغادي ب 16 كيلو ديال اللحم وغادي بدواره دايرة 14000، فين غادي بهذا الشيء؟ زائد واحد القضية اخويا، راه اللحم اللي كيفوت 3 ايام 4 ايام في الثلاجة ما كيبقاش لحم. راه كنتمنى من المواطن توصل لهذه الرسالة، راه خيرنا تبارك الله، البلاد ديالنا فيها الخيرات، هادشي راه ما عمرو يسالي. كنشوفوا الناس كتخاطف على اللحم، الناس كتضارب. باغي يدوزوا. هذا 10 كيلو. هذا ابسط حانوت شتيه دابا عندي هنايا في هذا الشارع. ما كنت دخلتي لل marché ما تلقاش الجزار، الجزار تبغى تشوفو ما تشوفوش. هاد الناس اخويا بزاف، هاد المغاربة بزاف، هاد المغاربة اخويا سرهم المشويطه. علاش تخاطف هذا دابا؟ انت كنعرفوك انت بالحقيقة. الجوع الجوع، المغاربة عندنا مهاوشين كيموتوا على المائده، فهمتيني؟ ولكن ما كدوش قد قياسهم. هادشي كيتسمى التدبير في اللغة الاسلامية ديالنا، كيتسمى التدبير. عندك 40000، خذ منها 14000 ولا 15000 لحم مخلطه، وخلي الشراك ودوز به الصيف انت ووليداتك بخير. حتى اللي عندك جيتي كبيتي هاد الجزار. شحال الناس كدي ديال اللحم هنايا؟ شحال دابا انت عارف؟ مول 15، مول 10، مول كذا، فهمتيني؟ الناس ما مزكياش. وهادو اللي غاديين باللحم راه كنقول لك الطبقة الفقيرة، الطبقة الهشه، راه كنقول لك الطبقة البرجوازيه اللي كيبلاصيو عندي راه باقي ما شفتهمش انا. راه 10 ايام دابا وهي هاد الحالة بحال مك. راه لا الشبعيه الباطئ من ورايا خويا، ما كنبغيوش نبينوا الكاميرا، راه لا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله. الروينه. الروينه الروينه وحشو. عمر كان هادشي. شوف خويا، في المغرب كامل كاين، ولكن هادشي هذا ما عمرو كان عندنا في 17. انا 17 دار فيها 18 عام. واخر كلمة كنقول هاد الناس هادو لا حول ولا قوه. الدوار شحال الثمن ديال الدوار؟ الدواره لا غلات غلات تاخذها ب 14. لا غلات 14. 14 ابسط حاجة تقدر تاخذ، ابسط حاجة تقدر تاخذ دواره ب 500 درهم. شوف اخويا. جوعنا الكساب وشبعنا الجزار. هذه هي المصطلح اللي بغيت نوصلها. الكساب اللي هو كاسب هذيك البهيمة وضارب عليها تماره، جا عمو في هذه العواشر هذه وفي هذا الالغاء ديال العيد. ولكن الجزار دار لاباس، ولا يبيع باش ما بغى ويتشرط كما بغى. وكاع الجزاره 25. شوفوا واحد الزحام راه ما يمكنش اخويا. هاد الزحام هذا اخويا، راه الناس ماشي ولاد البلاد، راه الاغلبية ديال هاد الناس ماشي ولاد البلاد، ماشي ولاد زناتة عين حروده. راه الشيء اللي جاي من سيدي معروف، من عين السبع، شي جاي من الصخيرات، من تماره. اللحم دابا الناس ما كاينش اللحم ليش؟ خويا نقول واحد الكلمة، واخا تقدر تكون هاد الكلمة شوية قاصحه، البطوارات الصغار سدوا، الكبار باقيين حالين. اللحم دخل 17 الصباح. دخل اللحم. دخل الصباح اللحم 17، ودخلت الجودة، ماشي دخل شي حاجة ايام، دخلت الجودة. من اين لك هذا؟ الله اعلم. وكنتمنى صاحب الجلاله الشفاء العاجل. ومن معاش الجزار كيبدا يحلوا في الصباح، معاش قريبه، معاش بداو الخدمه. خويا راك من 8 وانت كتضرب في المقده، يا حتى الوحدة الليل سالينا. ما كيريشيوش. كاينش الروتوج، ما كاينش الروتوج، بقرة طايحه، عجل طايح. الجزار ما بقاش كيبان. شوف خويا. ما بقاش كيبان. خويا الجزار تسولو تقول له واش فاطر، يقول لك باقي ما فاطر ما مغدي، بقوة العادات. حنا كنشوفوا السكيطاش. السكيطات هذيك ديال العتروجيه هذيك الشيء، فهمتيني؟ و17 كما كتشوف الزعينك ليه راه غادا الصف كامل ديال الطوموبيلات، وبنادم كلشي جاي باغي يتقدى، وانت كتشوف الصف ديال الماطر الطبقة. دابا الثمن تزاد، علاش تزاد الثمن؟ الثمن تزاد حيت المواطن عندنا مهاوش، شي كيزيد على خوه. دابا انا ما كياخذوا اللحم ب 120 درهم كيلو. اسمع لي يا اخي العزيز، انا مثلا ناخذ كيلو ديال الكفتة ولا ناخذ واحد الفروج نعاون به ونعيش هذيك الساعة ديال العيد. واحد كيدي 16 كيلو، كيجي واحد من وراه كيبغي يدي اللحم كيلقى مو 16 كيلو ما خلى ليه والو. تما في الجزار لقى كيفاش يلعب، وما نلومش الجزاره، حيت الجزاره هاد المناسبة هادي بحال شي موسم ديال مولاي عبد الله، جاتهم فرصة راه كياكلوا خبيز، راه العام كامل وهما ساكتين. والكلمة الاخرى اخويا، الناس كيديو الذبيحة. شوف الناس ملهوفين على اللحم، مغاربة النصف. الجاموس. شوف انا ما نقولش الجاموس كل شيء، انا ما نقولش الجاموس كل شيء. ما تسميش انت. كاينين هنايا في عين حروده الجزاره اللي عليهم البصمة، فهمتيني؟ كيجي بنادم من برا كيسول عليهم، وكاينين شي جزاره لا يهدي الله يهديهم. وكما كنقول اخويا، وديما الكلمة اللي باش كنختم بها اخويا باش انا نمشي ندبر على راسي، الله ينصر سيدنا اول واحد والله يشافيه، وحيت هذاك السيد هو اللي كنعزو به، هو اللي مخلي هذوك النقنوس اللي كندوي عليهم دابا حاليا ما يقدوش يقربوا ليا. شو تخاطع الروينه؟ تخاطيف اخويا، تخاطيف ولا ضرب شحال الكرش ولا ضرب. شحال هي الكبده، شحال داك الشيء داير اخويا؟ الثقل هي الكبده راه دايرة 900، دايرة 3600 الكبده. 3600. الثقليه ديال العجل راه كتشوف فيها، العجل راه كتشوف فيه راه هو اخويا. شنو نقول لك، انا 18 عام انا في هذا الشاطئ ما بقيت فاهم والو. ما فهمتي والو. بقيت فاهم والو. عندك الخدمة هنا. شوف انا ما بقيت فاهم والو، انا ما بقيت فاهم والو. انا بعدا كنشوف الطبقة الهشه اكثر من الطبقة البرجوازيه. الناس كديوها 10 كيلو 15 كيلو. بنادم موحش صاحبي، ما عندوش صنداله وغادي يا صاحبي، وغادي يا صاحبي. كنتمناو من شوية المراعاه مع بعضياتنا. حنا استغلاليين اخويا، سمعت يا اخي؟ حنا المغاربة استغلاليين، ملي كنلقاو شي حاجة كنستغلوها. واش نقول لك اخويا، الكلمة الاخرى باش انا نتحرك بحالاتي، وتحياتي لكم وتحية لقناه شوف تيفي، والله ينصر سيدنا.